أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح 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 وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا यतामा यतामा हत्ता इतना खींचने की जरूरत नहीं, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। वबतलुल यतामा हत्ता वबतलुल यतामा हत्ता इذا बलगुन निकाह وابتلوا اليتامى وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح हत्ता को खींच के पढ़े। وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم فإن آنس فإن آنستم من منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف فمن كان غنيا فليستعفف ومن ك... ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فمن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فقيرا فليأكل غنة करे ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا فإذا دفعتم إليهم
أموالهم فأشهدوا عليهم. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. दोबारा शुरू से पढ़ो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح. فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان غنيا فليستعفف. ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل فقيرا بالمعروف. فقيرا فليأكل ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم فإذا دفعتم إليهم فأش أموال أموالهم فأشهدوا عليهم. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم. وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا.